وراه جا عندنا مازوز بعض الاقتراحات اللي عطانا ديال السجنه. اش بالك حطينا هاد الشمايه هذيك؟ تبارك الله. زيد هنا زيد. السلام عليكم الاحباب، كلشي بخير، الامور هانيه. احنا اخويا مع هاد اللمسات الاخيرة، ياك؟ اللمسات الاخيرة مع هاد المولوع الصغير ديالنا، تبارك الله راسو راه صغير، ولكن الحمد لله قلبو بيض. الله يسهل عليك يا محمد. هادشي اللي كان وراه كان دائما مناقشات وهادي، والحمد لله كنستاشر. كنستاشر. الحمد لله دابا هادشي راه كلشي مقاد. اش بالك الضلاكيت هو؟ السجنه مشمشه ومقبله. هنا ان شاء الله راه غادي يدير الكازو خضر ان شاء الله تعالى. وهذا راه coulisse، هذا غيمشي coulisse، وهذا حتى هو coulisse. كلشي غيتسدى الاخوان هنا. غيتسدى تبارك الله، السجنه واعرة كتحمق. وكرا باقا ما كملاتش يا محمد، باقي إن شاء الله. كتجي مرة مرة تعطينا ان شاء الله تعالى. الخبز راه غادي يجيب من عبار ان شاء الله، غادي يكون هذا الجو هذا الجهة، والكاليبوتي في الارض، والشرابات ديال الحمام. ايوا راه ما عندك. يا الله هو. يسخر الجميع. امين، الله يحفظك يا محمد. اللي ما كيديرش يدير الفراخ وي كانوا كيقولوا لنا بياع وشراي بياع، دابا اش ولينا محمد؟ لا ولا مولوع دابا، يعني في البيع والشراء وفي الخدمة. اللهم بارك. حتى ال production هو المولوع اللي كيعرف يداوي الحمام ويطلع الفرخ، هذاك هو المولوع. بغينا نفرخوا شوية ونديروا الانتاج ديالنا، باكادريز ديالنا، ونجيبوا السلعة نهبطوها تصور في الرينغ. الله يسخر لك اخويا والله يسخر لك. وتحية للمواليع داخل ارض الوطن. الجميع من هنا من هذا المنبر، داخل الوطن وخارج الوطن، والله يسهل على الجميع، والله يجيب شي رشته ديال الشتا باش تنطح ان شاء الله تعالى. امين. ودعي معنا يكمل عنا الله بالخير يا محمد. الامور غادي الامور ان شاء الله تعالى. واش عجبك نيت بصح داكشي؟ رضي الوالدين ما تخيبش. الله يحفظك، كل الله مرضي يسهل. ما تخاف. الله يحفظك. الوالدين يخير لك كلشي. شكرا يا محمد، الله يحفظك، الله الله يحفظك. يحفظك.